من أجل كرامتنا، من أجل حريتنا، من أجل ديننا. كلمة عن هذه الثورة تلقيها إلينا الدكتورة علا الشريف. أحببت أن أشارك معكم اليوم في ذكرى تحرير إدلب المباركة. أعاد الله علينا هذه الذكرى في مدن ومناطق أخرى إن شاء الله. عسى ولكن نخشى أن تتحول الثورة إلى أحداث وذكريات فقط واحتفاليات نحتفل بها، نغني بها، نسعد بها، ولكنها لا تلهمنا. عندما تتحول الأفكار إلى تقاليد وطقوس فقط فإن هذا يقتل الأفكار. هذه المحاضرة التي سأقدمها اليوم بعنوان الثورة وفريضة الإصلاح. نعم، الثورة السورية المباركة قامت وتحركت وأدت ما عليها تجاه فريضة الجهاد. السنوات السابقة كلها تحرك الثوار بدافع واجب الجهاد، وأدوا فعلا وقدموا وضحوا ما يشهد لهم به التاريخ والعالم. ربما لا مثيل لتضحياتهم، أو ربما تعيد لنا هذه التضحيات سيرة الأولين من الصالحين والهداة والصحابة. ولكن يجب أن نتذكر دوما أن هذه التضحيات لا تقدم إلا عندما تكون وراءها قلوب تنبض بإيمان يقيني راسخ. بماذا؟ بفكرة يتحرك بها الناس، يندفع الناس من أجلها ويقدمون التضحيات في سبيلها. وصدقوني، لا يقدم الإنسان على التضحية إذا لم يكون في قلبه إيمان راسخ بما يفعل. فإذا اهتز هذا الإيمان توقف عن العطاء والتضحية. السؤال الآن، الفكرة التي قدم وضحى من أجلها الشباب والشيب والعجائز والأمهات والرجال والأطفال، أطفال درع القضية، الفكرة التي ضحوا من أجلها، هل أحييناها فعلا؟ هل عاشوا بتضحياتهم؟ والأفكار لا تعيش إلا بالتضحيات. صدقوني، الأفكار لا تعيش إلا بالتضحيات، والأفكار أقوى قوة في هذه الوجود. لا تغتروا بتلك الأكاذيب التي يحدثونكم عنها، عن الأسلحة المتقدمة وعن العلم والتقنية. كل هذا هو مظاهر لإيمان يتبع خلفها، لإيمان بفكرة راسخة تتبع خلفها. فلأن الأفكار كما يقولون مضادة للرصاص، لا يمكن قتلها إلا إذا داخلها ماذا؟ إلا إذا داخلها الشك. لا تقتل الأفكار بالقمع، لا تقتل الأفكار بقتل المؤمنين بها، تقتل الأفكار عندما يداخلها الشك. فهل فعلا كان هناك أحد الباحثين الغربيين يقول للأفكار عواقب، للأفكار عواقب، الفكرة لها أثر ولها نتيجة ولها سطوة كما يفعل الإعصار. ولكن نحن توقفنا بعد أن أصابتنا النكبات والهزائم، ولا نعرف ما الذي حل بالثورة، لماذا توقفت الثورة، ما الذي أصاب الناس، أين الفكرة التي قاتل من أجلها الناس، هل تحققت؟ إذا أردنا أن نعيد للثورة ألقها ودافعيتها علينا أن نحيي الفكرة التي انطلقت من أجلها الثورة. وأنا الآن أريد أن أذكر الناس والثوار
بتلك الفكرة التي ضحى من أجلها الثوار. عندما قبلنا أو قمنا بواجبنا تجاه فريضة الجهاد المضيعة، استطاع الثوار والسوريون أن يهزموا نظام الأسد في عدة أشهر. لا تنخدعوا أيضا بهذا الوهم الذي نراه اليوم. نحن اليوم لا نحارب نظام الأسد، نحن نحارب دولا عظمى، نحارب إيران، نحارب روسيا، ومن جانبهم الشرقي هناك أمريكا وإسرائيل في الجانب الغربي. نحن اليوم نحارب تكتلا دوليا. في 6 أشهر عندما اندفع الثوار استطاعوا أن يحرروا 3/4 الأراضي السورية. ثم ما الذي أدى بنا إلى أن ننهزم الآن؟ اليوم نحن أكثر سلاحا، أكثر عدة وعتادا، أكثر عددا، فلماذا انهزمنا؟ في بداية الثورة كان الشاب يقاتل بكلاشينكوف والمولوتوف. دعكم من تلك الأكاذيب أيضا التي يتحدثونكم بها عن السلاح النوعي. إن السلاح الذي تحمله يد مرتجفة لا يفعل شيئا. إن اليد الموقنة المؤمنة عندما تحمل السكين، عندما تحمل الحجر، يصبح قنبلة نووية كما يحدث اليوم في غزة. لاحظوا الشاب الصغير الذي استطاع أن ينفذ عملية في ظل تجاه أقوى جيش في العالم كما يقال. لماذا؟ لأنه امتلك إيمانا يقينيا بما يفعل. إذا نحن قدمنا واجبنا تجاه فريضة الجهاد. اليوم كيف سوف نكمل المسير؟ يجب علينا أن نقدم واجبنا تجاه فريضة الإصلاح. الإصلاح يعني أن نصلح داخلنا، أن نحارب العدو المستكن فيما بيننا. لا أن نحارب فقط العدو الذي يخالفنا في الملة، الذي يخالفنا في الهوية. معركة الإصلاح هي المعركة الغائبة اليوم، المعركة التي تبدأ من ذات الإنسان، ومن مجتمعه، لكي يكون هذا المجتمع أهلا للتمكين. عندما خرج بنو إسرائيل من تحت حكم فرعون، فسألوا سيدنا موسى اجعل لنا آلهة كما لهم آلهة. مروا على قوم يعكفون على آلهة لهم فقالوا اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. لماذا؟ لأن هؤلاء القوم تربوا على عبادة الفرعون. نعم، الجيل اليوم الذي يقود الثورة تربى على عبادة الفرعون، وهذا الجيل هو الذي يقود الثورة اليوم، وهو يحتاج كما نحتاج نحن إلى الإصلاح. طبعا سيقول بعضنا أنه نبدأ بأنفسنا. نعم، الشرط أن تبدأ بنفسك حتى يوفقك الله في معركة الإصلاح. من صدق الله صدقه، وكما تكونوا يولى عليكم. الآن إذا نزلنا إلى الأسواق، الغش، التطريف، سرقة ظلم الأقرباء، سرقة الحقوق فيما بيننا وبين بعضنا. يعني أنا لا أتكلم الآن على الطبقات العليا. كما تكونوا يولى عليكم، ولكن خير الجهاد، نعود إلى فريضة الجهاد لكي أقول لكم إن هذه المعركة هي تتم وتكمل طبيعيا للمعركة الأولى لفريضة الجهاد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. إن أولئك الذين كانوا لا يهابون من بشار الأسد ولا من ظلمه ولا من
وبعضهم أذناب من نظام الأسد، وبعضهم فاسدون يركبون الموجات. ولذلك الله سبحانه وتعالى هذا الجيل الفاسد الذي تربى على عبادة الفرعون، صدقوني لن ينسحب بسهولة، لا ينسحب إلا عندما يجد أمامه من يواجهه، عندما تتحول الأمة إلى تتخذ دور المبادرة وتمتلك زمام المبادرة وتكون هي الرقيبة عليه. فاسد واحد تتم محاسبته وتأديبه سيربي جيل الفاسدين هذا، على الأقل ينقلون فساده من العلن إلى السر. الآن يجاهرون بالفساد، نحن فاسدون افعلوا ما شئتم، نحن مجرمون افعلوا ما شئتم. هؤلاء لا يردعهم إلا كلمة حق عند سلطان جائر. ذلك الشاب الذي خرج في بداية الثورة يقول تلهمه حديث خير الشهداء حمزة، ورجل قام إلى إمام جائر، قال إماما جائرا، قال إماما جائرا، ولم يقل إلى كافر، قام إلى إمام جائر فأمره ونهاه فقتله. هؤلاء الشباب الذين خرجوا في بداية الثورة يلهمهم هذا الحديث، يجب أن يلهمهم هذا الحديث اليوم، أن لا يكونوا مكتوفين أيدي، وفكرة الثورة التي ضحى من أجلها الشباب والشيوخ والعجائز تضمحل وتزوي وتضيع. نحن لم نخرج ضد بشار الأسد لأنه فقط نظام كافر، نحن خرجنا ضده لأنه نظام جائر وفاسد، وسوف نكمل المسير ولن يرهبنا طغيان المجرمين ولا قمعهم ولا جلاديهم. هل تعلمون أن هؤلاء الفاسدين يخشون كلمة الحق أكثر مما يخشون الله؟ هم لا يخشون الله أساسا، كما قال لي أحدهم فكرتينا ما عندنا دين. يا سيدي ما عندكم دين، نعم ما عندكم دين، ما عندكم دين، نعم ما عندكم دين أبدا. لو كانوا يخشون الله لما يتجرؤوا على هذا الفساد علنا، وإنما تهلك الأمم عندما يعم فيها الفساد، ولا تجد من يدفعه ولا من يردعه. حاولوا في السجن أن يسحبوا مني اعتذارا للمجرم، فقلت لهم لا أشهد شهادة زور، فقلت لهم لا أشهد شهادة زور، أنا أقول الحق، أنا هذه شهادتي، ما تصفي حسابات، أنا أنقل ما حصل معي. طيب أتركك للقضاء، وأتركك لإصلاح القضاء، وأتركك للرقابة، وأتركك لا تترك هذه المهمات الشريفة المباركة. صدقوني، وهذا يعني أنا أشهد به لأنني جربته وعشته. كانوا يخافون مني وما يزالون، ولا يهمني تهديدهم ولا مفخخاتهم ولا رقابتهم. هؤلاء الحثال الذين يراقبونني في الخارج لا يعنونني بشيء. أنا قلت له أنا صاحبة فكرة، لا تغريني العروض التي عرضوها علي. قلت له أنا صاحبة فكرة مؤمنة بفكرتي، والأفكار لا تعيش إلا بالتضحيات. افعلوا ما شئتم. واليوم أقول لكم أنا هنا. لماذا أنا هنا؟ أنا هنا لكي أقول إن تلك التضحيات العظيمة يجب أن تعيش، ويجب أن تستمر، ويجب أن تجد نتيجتها بأن تكونوا أنتم الرقباء على هؤلاء. إنهم يخافونكم كما لا يخافون الله، وتثيرون الذعر في نفوسهم بكلمة. كل المعركة التي خضتها كان هدفها حث الصفحة. لماذا؟
وبإذن الله سيصلح الله الحال. ومن صدق الله صدقه. وابدأوا بأنفسكم وغيروا ما بكم فإن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وأدعو الله أن يولي أمور هذه الأمة خيارها، وأن يمحق شرارها، وأن يفضحهم، وأن يخذلهم، وأن يستبدلهم، إنه على ذلك قدير. والصلاة والسلام على